بدي اعاني. شو شعورك أنا بحياتك؟ أخذ حبة ثقة الصبح أنت. هلا sorry. شاهد خبر عاجل: الشامي يعلق محمداته على ال live المباشر أمام 25 ألف بني آدم، ويقال إنه العلاقات بدأت في التدهور، وأنا راح آخذ خطوة من عندي، أنتوا صايرين سامين و toxic ونحن لازم نترك. يلا نحن لازم نترك. أنا صرت ثلاث أربع لايفات عم لكم نحن لازم نترك، بس أنا ولا مرة عم باخذ القرار بجدية ونحن لازم نترك. بنتي رسبت من تحت راسك، الله يسامحك. هيك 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 مزعلين امهاتكم؟ هيك حلو هذا التعليق هلا يتوجه لي، بنتي رسبت بسببك. حسبي الله فيكم، حسبي الله فيكم. أنا قد إيه نصحتكم تدرسوا تهتموا بدراستكم. فات عليها شات بعدين صار زمان ما بهدلتكم. طيب خطيبي بلكني وشباب، تستاهلي تستاهلي. طب تعالوا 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 نتفق، قد ايه بحبكم انا بشرفكم. شي مرة خلفت بوعد معكم؟ شاهد الشامي. هلا أنا صاير غليظ؟ صار لي 3 4 شهور ما فتحت live، تفتح live تبهدلوني؟ من الحب ما بهدل حبي، مش ما قتل. ماشي الشارع غيرتك. اي والله طولاني دقني على الشارع. انه شامي كيف طولة دقنك؟ شعرت. شامي كيف طولة دقنك؟ طلعت الأول بقوائم Billboard Arabia. Easy. فرجينا ال view. شو بدك تصير فيه؟ خذ رقمي، والله بعطيك رقمي، ما عندي مشكلة. خالته منيحة بتجنن، هلا تكون عم تحضر ال live. حجة تتذكر وقت ما كان عندك دين؟ تفاعل هذيك الأيام. طب شو رأيكم غنية وين حبيتوها؟ لأنه جاي دوالي أنا ورد بس ورد نرجس، كلي برد بس صعب أرجف. دخيل أدانك، ليه أداني حجي؟ حجي ليه أداني؟ ليه التنمر؟ أنا أذيتك بشي؟ أنا بحياتي أذيتك بشي؟ أطلع أورجيكم عن تور. تعالوا أورجيكم عن تور. عن تور الكلب قاعد على السما. بينوا شعراتي انه ملخبطين، هلا بينوا على الضوء. عمارو يقبرني ربك. عنتور سلم على 25,000 بني آدم. عنتور، عنتور الكلب قاعد على السماعة. عنتور الكلب، عنتور، عنتور عض. إذا أنت زلمة بتعض، مشكلتك مش زلمة أساسا. ماشي يا شوية عنتور، دي باقى حالك، راجعلك أنا. اصحك يا اصبعك منيح، ما بغني من اصبعك. في داعي عنتور اصابعي كلهم. لكن إن شاء الله بتأمرني لبنان وأهلها وجمهورها ولهجتهم وأكلاتهم. أنا كثير بحب لبنان يا جماعة. أنا بطلع من لبنان أسبوع برجع ركض. في سر بهالبلد غريب معلقني فيها. مش عم يقدر نمرة رجلك، مصرة تصير رفيقتي. انت وين هسه؟ بالدار اخوي، بالدار، ما بطلع من الدار، خزان حزان. إجمالا هو أحلى بلد أكيد. Miss you, miss you too. لسه في لمعة حزن بعيونك صراحة. كتير حزين أنا. عم شوف اللي عم يكتبوا عني على الفيسبوك كل يوم بصير حزين. ما بقدر نام الليل، بقوم تاني يوم الصبح بلاقي حالي بقوائم بيلبورد بيتي الأول. يمشي الحال. برجع بشوف بوستات الفيسبوك بصير حزين. حياتي صعبة. عالسويد لازمك على منسف مالك كفو. حمادات بخلاء بسمع من.